السلام عليكم. اليوم غادي نديرو لي بات بصوص تاع الحوت، صوص دو مير تاع الحوت، بوزروك اللي لقيتو، المهم اصداف البحر اللي كان، الحوت تا هو اللي كاين، حوت مقطع كالامار كروفيت لا مرلوسه مقطعه، المهم اللي جاب الله. واحد 3 مطيشات محكوكين، مطيشه كونسونطري، لي بات المهم سباكيتي اللي بغيتي، ماكارونيس المهم اللي كان، عاد بصله صغيره مشلضه بالقتيد ناموسه، واحد شويه تاع الفلفله خضراء مقطعه، نص حامضه، درس الثومه مقطع، واحد الهنديه، شويه تاع القزبر مقطع، بزار، تحميره وملحه، شويه الزيت. هنا الماء تيطبخ مع شويه الملحه وواحد شويه الزيت لي بات. هنا درت شويه الماء، وانتم تشوفوا راهي صبيع تاع الماء، غادي ندير فيه البزار وغادي نطيب فيه هاد الاصداف، غادي ندير فيه هير الحامض، نص حامضه وواحد شوي تاع البزار بلا ملحه بلا والو، وغادي نغطيهم تيطيبوا، ومن بعد غادي نزيدوهم لاصوص. المهم نبداو على بركه الله، نبداو على بركه الله. شويه الزيت هنا، غنديرو الحمضه، نديرو هادوك صوصات البحر، نتوما تشوفوا والو كويسه تاع البزار، وغادي نحطيه عليه. هنا الماء تاعنا غادي يطبخ، غادي ندير لي بات وغادي نحسب ليهم 9 دقائق، مره نبداو تنحركو. سخنات لنا الزيت تاعنا، نديرو بصله، فلفله خضراء، طلع بطريقة الثومه، واحد قريصة الملح، نشحروهم مزيان. رضا رضا 15 minutos, 20 minutos de descanso. Ya me digo yo. نتوما تشوفوا معنا راه دازت ما كاملاش 4 دقائق، راه دغيا يتحلوا هذوك الصدفات تاعنا، غادي نخليهم واحد 2 دقائق اخرين ونطفي عليهم، ما خصهمش يبقاو بزاف في الماء، ودوك اللي بقاو مسدودين راه خايبين، ما خصناش ناكلوهم، خصك ترميهم، تحيدهم وترميهم. المهم غادي نخلي مع باقي واحد 2 مسدودين، غنشوف واش بغيت يحلوا واحد 2 دقيقات. هنا البصله تاعتنا هي والفلفله والثومه تشحروا واحد شويه. دابا غادي نزيدو داك الحوت اللي كان عندنا، كما قلت لكم الحوت اللي كاين عندك مقطع طروفه، زيدو عليه شويه العافيه باش يتشحر، بغيتو يتشحر ماشي يتفرج. راه فاش ديرو غادي تبداو تتسموا، راه ما فيه والو، ساهل، تجي بنينه.
وانتم هادوك ما غاديش يتحلوا. غادي نرميهم دابا. غادي نطفي عليه دابا. نزيدو المطيشات محكوكه. معلقه الملحه. معلقه التحميضه. ونص البزار متكثروش، المهم على حسب الذوق. زيت ناموسه. وهذيك الهنديه البحر تبقى على حسب الذوق. نخلطو مزيان. غادي تشحل. نزيد عليه مطيشه كونسونطري. وهاد الماء اللي طيبنا فيه هادوك الصف غادي نزيدوه فوق لاصوص. نحركو مزيان. غادي نزيدو ورطانة. كيما نذوقو. قليصة الملح تيبقى على حسب الذوق كل واحد، ولكن ديما من الأحسن تكون ناقصة شوية كوكا من الملحة باش ممكن نصحيها. إلا كانت كثيرة فيها الملحة صعيب نصحو المذاق. غادي نغطيو عليها ونخليها تشحر عاوتاني واحد 3 حتى 4 دقائق. غادي نحركو. غادي نصبو لها تشحرات. ودابا غادي نزيدو دوك البحر.
نتركو شويه. هي وجدت. هنا التقديم غادي نديرو الباط تاعنا. شويه لاصوص راه تعجب الكبار والصغار.